السلام عليكم، اهلا بيكم. ازيكم؟ عاملين ايه؟ النهارده هعمل معاكم جبنه التلاجة بالشكل ده بدون منفعه. جميله جدا للسحور في رمضان وطعمها خفيف. اول حاجه الحليب على النار هيغلي. تمام، طبعا هو فصل، انا كنت هعمل بيه الزبادي بس راب معايا او قطع معايا بالشكل ده، فقلت بقى بدل ما ترميه خلاص نعمل بقى بيه الجبنه. جميله جدا. انا في الاغلب بعمل بيه الجبنه، والشرش اللي بيطلع منه او اللبن اللي بيطلع منه بحطه على المش. تمام، بدون منفعه ولا اي حاجه، هتطلع معاكي جبنه تلاجة جميله جدا. دول كانوا 2 كيلو من اللبن. كانت الست بعتهم لي علشان خدتهم منها بقى بصراحة هعمل بيهم الزبادي، فرابوا معايا بالشكل ده. انا كنت واخدة 2 كيلو وطلعت اول كيلو. جيت اعمل بيه الزبادي راب معايا. فروحت عاملة بيه الجبنة. فطبعا من طعمها وجمالها قلت والله الكيلو التاني اكيد برضو هيقطع معايا او هيروب معايا. فقلت اعمل لكم بيه الفيديو الجبنة ده علشان لو حد بيكب اللبن. طبعا ناس كتيرة لما اللبن بيقطع معاها او بيروب معاها بترميه. هو الافضل انت بتعملي بيه يا اما تعملي بيه معجنات، يا اما تعملي بيها جبنة تلاجة هتطلع معاكي جميلة جدا. بصفي بقى، نزلت باللبن في المصفى كده وصفيته بالشكل ده. تمام، اللبن اللي طلع ده مش هنرميه، انا هحطه على المش. عندي برطمان فيه مش كده بحط عليه اللبن اللي بيروب. تمام، ونص معلقة من الملح هحطها على الجبنة وهقلب كده بالشكل ده. لو لسه اول مرة تشوفيني ما تنسيش لايك للفيديو، ولو ما اشتركتيش معايا في القناة اشتراك في القناة علشان يوصلك كل جديد مني. ولايك وشير لو بتشوفيني من على الفيس، ومتابعة للقناة او متابعة للصفحة. تمام، بضغط بقى كده وبجيب تقل كده احطه على الجبنة واضغط كده علشان اي سوائل تنزل من الجبنة. تمام، وهغطيها وهسيبها بقى ساعة كده تتصفى خالص. برجع لها كده حوالي بعد نص ساعة كده بقلبها وبحط برضو الطبق واروح مغطياها. هنا بعد ساعة كانت الجبنة بتاعتي كده مسكت نفسها وصبت. بضغط كده بتنزل الجبنة بتاعتي، قطعة الجبنة كده بالشكل ده. آه، ده اللبن اللي نزل منها. شايفين قطعة الجبنة اهي بالشكل ده، هي عملت معايا وزن ربع كيلو من الجبنة. طبعا احنا عارفين ان الجبنة رفعت سعرها، رفع دلوقتي يعني ربع كيلو بحاجة و30 جنيه زيادة عن 35. فكده برضو يعتبر ان احنا ما خسرناش، لا وفرنا. بدل ما كنا نكب اللبن او نرميه. تمام، عملنا بيه جبنة وطعمها جميل جدا، هتعجبكم وطعمها دسم كده وخفيف. هي طبعا قريبة من الجبنة التلاجة والجبنة الشوالي او القريش. وطبعا انا بحب الجبن اللي هي الجبنة التلاجة بحبها جدا، بتكون طعمها حلو وخفيف كده بالشكل ده. شايفين القطعة؟
جميلة جدا. لو الحليب عندك، لو انت عايزة تعملي الجبنة والحليب مش رايب، يعني زي ما هو كده لبن حليب كويس، وانت عايزة بقى تعملي بيه جبنة، هتحطيه على رخامة المطبخ، يعني هتغليه وتسيبيه على الرخامة، رخامة المطبخ كده لتاني يوم، هتلاقيه راب معاكي. فتبدأي بقى ان انت تعمليه جبنة بنفس الطريقة. لما تيجي تغليه تاني هتلاقيه بيروب كده معاكي، تروحي عاملاه بقى زي ما انا ما عملت الجبنة معاكي كده بالشكل ده. زي ما انتوا شايفين برصها كده في علبة تلاجة، وشايفين الجبنة طعمها جميل جدا. وبغطيها بقى وبدخلها التلاجة تجمد، وبعد كده بتاكلوها بقى، بتبقى طعمها جميل. بتقدميها بقى كده في السحور. وهنا اللبن اللي نزل منها ده اللي هو الراب ده، ممكن ترجعيه لو كمية الجبنة كتيرة معاكي. بحط بقى شوية كده منه على الجبنة عشان تحفظها يعني. بس بصراحة هي مش محتاجة، طبعا هي كمية بسيطة، فمش محتاجة ان انا احط عليها الشرش بتاعها. وان شاء الله تجربوها وهتعجبكم. والسلام عليكم ورحمة الله.